السلام la famille الزوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد و vlog جديد. وبغيت نقول لكم كنشكر بزاف بزاف المتتبعات ديالي الوفيات اللي كيكومونطيو لي كومونطات زوينين، كيقولوا لي امل كملي كملي احنا معاك. كنشكركم بزاف حبوباتي، والله يحفظكم وكنحبكم وكنموت عليكم. اليوم ان شاء الله بغيت مشيت، كنت باغا نديكم معايا ناخذ شوية دجاج، ولكن الشتا ديال بصح الله يعطاني على قد النفع. مشيت خديت الدجاج، هانتوما كما كتشوفوا. بغيت نمشي عند هذوك الناس حبابنا وصحابنا، بغينا نطيبوه تماك ان شاء الله. وبطبيعة الحال غادي تكونوا معايا وغتشوفوا الاجواء كيفاش غادي تدوز. وشكرا لكم بزاف وكنبغيوكم، وما تنساوناش من les likes ومن ال partage، وشكرا لكم. وكما شفتوا المتتبعين ديالنا الزوينين، هانتوما دابا جينا عند ايمان، هذيك اللي مشينا عند ديك النهار، ديك الناس الزوينين اللي رحبوا بينا. اي اليوم غتشوف لكم واحد الطريقة كيفاش كتحمر الدجاج، بقاو معانا وشوفوا الطريقة كيفاش دايرة. السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني لينا الحمد لله. شوفوا اليوم غنوريكم الطريقة ديالنا ديال الدجاج. ديك المرة درت لكم، اليوم غنديروا ان شاء الله الدجاج محمر. ومرحبا بكم، واللي كتوحم تسمح لينا وانا تبقاو معايا تشوفوا الطريقة. دابا درت هنا معلقه ديال الخرقوم. على بركة الله اختي ايمان، بسم الله. اطيابك راه زين الصراحة. الله يحفظك اخويا. ندير شوية السكينجبير، نديرو الدويمه ديال الزعفران. هذيك الدويمه ديما ديريها اختي، ياك؟ كتجي زوينة في الدجاج. هاد المرة غندير جوج حيت غندير دجاج محمر. غندير شوية الملحة غير القياس حيت غاسلينو بالملحه. شوية ديال البزار، والربيع، شوية ديال الثومه حتى هي غنديروها. صافي. وهاد الخرقوم ملون. بقاو معانا تشوفوا كيفاش غادي دير الدجاج، بقاو معانا تشوفوا وتكملوا معنا الطريقة. نديرو شوية الماء بحال هكا، نشربوا العطريه في الدجاج كيجي زوين. اللي دار الطريقة هادي راه كيجي على مزينات. هذيك النهار شكروك في commentaire، ربي يحفظك. شتي قريتيه؟ قريت. قال لك ايمان تبارك الله عليها حادقه وهادي. الله مرحبا بهم، اللي بغاتني نصاوبوا لها مرحبا بها. الله يحفظك اختي ايمان، الله يحفظك، الله يكبر بك. هانتوما كيما شفتوا بحال هكايا نشربوا في الدجاجة باش تدخل لها العطريه. شوفوا المشاهدين ديالنا، دغيا كيطيب. ندخلوه هنا شوية العطريه في الصدر، شنو تيجي بنين يشرب العطريه. عندي اليوم جوج دجاجات نطيبهم ان شاء الله. وشنو هي المناسبة اختي ايمان؟ المناسبة هي ان شاء الله دعاء. بغيتو تفرحوا بها حيت نجحات. نفرحوا بها حقاش نجحات، هي المناسبة هي وئام. الله يكبر بك اختي، الله يحفظك ايمان، الله يكمل عليهم، الله ينجحهم الدورة الثانية ان شاء الله. امين اختي. تبعوا معنا الطريق. ناضية ناضية ايمان ناضية. وعاوتاني هنا الصدر شوية العطرية. صافي خليهم يشربوا، ياك؟ يشربوا شوية ونصبوهم. ايمان الدجاج ديالنا طاب حبيبتي. طاب اختي. دابا غندهنو ليه، ندهنوه بالزبده هذيك الهريسه بالزيت باش نحمرو. غتدخلي الفران دابا. ونشوف تماك طنجره. ها هي la sauce هانتوما كتشوفوا تبارك الله مشربه. هانتوما خوتها اللي كتوحم تسمح لينا. مرحبا بها. هانتوما بغات شي حاجة نديرو ياك اختي ايمان اللي بغات شي حاجة. مرحبا بها. وانتم كما كتشوفوا ها هو الدجاج ديالنا طاب على حقو طريقو. وايمان اختي قالت لكم هنا راه دارت الهريسه وشوية الزيت باش تدخلوا الفران يتحمر. اللي مبغاش دير الزيت تعوضها بالزبده. الزبدة. كاين اللي كيدير الزبدة بوحدها. انا تندير حتى الهريسه كتعطي داك اللون زوين. الهريسه كتعطي اللون وكتعطي حتى المذاق. كل واحد والطريقة ديالو. هذه هي الطريقة ديال اختي ايمان. ايوا هادشي اللي كاين الخوت. وكما قلت لكم اللي كتوحم تسمح لينا، واللي بغات شي حاجة تجي مرحبا بها. وكنحبكم وكنموتوا عليكم، وكنتمناو المحتوى ديالنا يعجبكم. وكتبوا لنا الخوت بزاف من les commentaires، كتبوا لنا الكومونتيرات ومن les j'aime. وشكرا لكم بزاف وبقاو معنا. السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ اخباركم؟ كنحبكم وكنموت عليكم. خارج المغرب داخل المغرب، الجزائر خاوه خاوه، دعمونا. كي دايرين؟ اخباركم؟ كنحبكم انا، دعمونا، ديروا لنا like. حسن ومنعيمه واسامة وسلمى وطارق كاع دعمونا الله يحفظكم. واختي وبنتي غيزو حتى هي دعموها الله يخليكم الستر ويحفظكم ليا يا ربي. وكنحبكم وكنموت عليكم. الوالدة لا جيتي عاوتاني عند دوك الناس، جينا عندهم مساكن تيحبونا ويموتوا علينا ويبغيونا ويعيطوا علينا، حنا كيجيو عندنا. واليوم جينا على الفرحة ديال الدعاء نجحات، ودايرين لها اليوم الحلوى والعشاء. الله يكمل على الناس كاملين، والله ينجح وليدات امك الله مسلم، ينجح وليداتنا كاملين. تا وئام نجحات تبارك الله، ودعاء حتى هي نجحات، الله يحفظهم الله يكمل على الوليدات واي كاملين. dédicace. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير. شكرا لكاع الناس اللي كيسولوا عليا، غير حيت ما كنبانش بزاف ولا كنكون في المدرسة داكشي علاش. المهم ما ابونيش تابونا و les likes و les j'aime ودعمونا، واي واحد محتاج الدعم دعموه، وكنبغيكم بزاف. راه نجحات لينا وئام، قولها مبروك النجاح. قولوا لي مبروك في الكومونتيرات، وراه كنبغيكم بزاف. انا واختي دعاء حتى هي الله يكمل عليها والله يعطيها من وجه خاطرها يا ربي. ايوا المهم راه كنبغيكم بزاف، و les likes و les j'aime ودعمونا. ساجدين تا هو بغا يقول لكم واحد الكلمة، قولها وليدي. انا دعمو بابا وامي وسلمى واسامة، عمي اسامة. وهما فين؟ وغيزو غيزو قلب هما فين؟ وقال لكم ولدي نتوما في القلب. like و abonner وخاوه خاوه وخالتي غيزو، وخالتي غيزو. وكما قالت لكم امي نعيمه، دخلوا اختي تعاونوا مع اختي يوميات غيزو، حتى هي مسكينه كتسال الدعم، حتى هي ويلا باديه بحالنا، ما فيها باس نعاونوا بعضياتنا. وتعاونوا حتى مع اختي حنان، وصفات طبيعية مع حنان، حتى هي عندها محتوى زوين ونقي. وخويا اسامة واختي سلمى وخويا طارق واختي خديجة، وكاملين كنبغيوكم وكنموتوا عليكم. ها انتم كما شفتوا الخوت، انت كي جا الطياب ديال ايمان، انت الله يعطيها الصحة. ها انتم الخوت، واللي كتوحم تسمح لينا. وهذا الشيء جا عليكم المشاهدين الزوينين، وبالصحه وبالراحه. اللي كتوحم تسمح لينا، وبالصحه وبالراحه. ها انتم كما شفتوا الخوت، من بعد ما تعشينا شفتوا الطريقة اللي دارت اختي ايمان في التحمار ديال الدجاج ديالها، تبارك الله جابني الله يعطيها الصحة. وانتم كما كتشوفوا سالينا العشاء، وها هي هذه المفاجاة حلوة اللي درنا على قبل الدعاء، على قبل النجاح، حنا مجموعين عليها. انتم كما كتشوفوا، شوفوها كي جاتكم الخوت، ها هي في السمية ديالها دعاء. ايوا هادشي اللي كاين الخوت. ها هي امي نعيمه باكا حدايا، امي نعيمه يا مجامعه يديها بحال غتقول غادا مسافرة الوالدة. وكي جاتك الحلوة الوالدة؟ الدجاج جاني واعر تبارك الله على ايمان، الله يحفظ لها وليداتها ويخلي لها وليداتها وباها. الله يشافي الدجاج لها واعر بالتغميره. ودابا هي دعاء هي جات الحلوة ديالها زوينة، الله لقيناهم دايرين على مفاجاة، الله يخلف عليهم، الله يخلف عليهم، الله دايما يكبر بهم. تيكبروا بينا ويجعلونا يكبروا بيهم ويحفظهم لينا يا ربي. مرحبا بكم. ايوا كما كتشوفوا الخوت، دابا ان شاء الله غادي ناكلوا حليوه. وكل اللي كتوحم تسمح لينا، وكنحبوكم وكنموتوا عليكم، وما تنساوش تدعمونا ب les likes وبالكومونتات ديالكم الزوينين، حنا ديما كنتسناوهم. وانتم الخوت كما شفتوا احنا فرحانين بنتي دعاء، الله يكمل عليا، وبنتي وئام. كنتمناو منكم تدعيو معاهم وتباركوا لهم النجاح في الكومونتات، والله يحفظكم الخوت، والله يخلينا ديما مجموعين وديما ضاحكين. كما كنقول لكم حنا مجموعين على الخير، ما كاين حتى شي حاجة. والله يحفظكم كاملين يا ربي، وما تنساوناش من الكومونتات. وغنشوف شوفي الدعيوه اللي فوقك امال كي دايرة. كلام انا الله. فتحنا لك فتحا مبينا، والله يفتحها على جميع الناس كاملين وعلى جميع المشاهدين اللي كيشاهدونا، الله يفتحها عليهم يا ربي يا كريم، الله يفتحها عليكم. شو الخوت دابا جينا عند دوك الناس اللي عائلتنا عائلتنا اللي رحبوا بينا، وصراحة مفاجاة، وكنشكر كاع العائلة كاملة والله يخليهم لينا. وهذا ما كان، وقولوا لنا الحلوة كي جاتكم في الكومونتير. برافو عليك دعاء، برافو عليك. يلا قطع لينا دعاء.